السلام عليكم. اذا نكملوا التمارين اللي كانوا تحطوا في الامتحانات الجهويه اللي دازت. كنا خدمنا هذا التمرين ديال لو نافير دو تيتانيك. ندوزو دابا للتمرين الثاني. En voyageant avec sa famille par une journée d'été ensoleillée dont la campagne en voiture, Essam a remarqué que les arbres se déplaçaient sur le bord de la route dans la direction opposée du mouvement de la voiture. Il en a donc été surpris. يعني عصام كان مسافر مع عائلته في الطوموبيل غاديين للباديه في واحد اليوم مشمس، وهو غادي لاحظ بان الاشجار راه كتتحرك على الجانب ديال الطريق وتفاجئ بهادشي. Alors que la voiture roulait à une vitesse constante de 90 km/h sur une route rectiligne. يعني كانت لا فواتور هذا بواحد لا فيتاس بواحد السرعه ثابته. عطاونا السرعه ديال هاد لا فواتور فواحدو كانت غادا فواحد لا روت ريكتيلين، يعني واحد الطريق مستقيميه. لو كوندكتور a remarqué une vache arrêtée au milieu de la route. يعني هاد السائق شاف واحد لافاش اللي واقفه في الوسط ديال الطريق. بطبيعه الحال شنو خاصو يدير في هاد اللحظه؟ خاصو يفكر انه يشد الفران، يعني خاصو يوقف هاد الطوموبيل. وعطاونا الوقت اللي استغرق وهو كيفكر انه يشد الفران سي 1.08 سكوند. هذا كنسميوه لو طون دو رياكسيون. يعني فاش كيكون هاد لو كوندكتور هاد السائق عاد كيفكر انه يشد الفران، راه بطبيعه الحال هاد الطوموبيل راها ما وقفاش، راها قطعت واحد لا ديستانس. الوغ هاد لو طون اللي قطعت فيه هاد لا فواتور هاد لا ديستانس كنسميوه لو طون دو رياكسيون. الوغ 1 Déterminez en justifiant votre réponse la nature du mouvement de la voiture avant de voir la vache. Alors قبل ما يشوفوا هاد لا فاش قالوا لنا بان هاد لا فواتور راه كانت غادا بواحد لا فيتيس كونستانت. الوغ الا كانت لا فيتيس كونستانت راه لا ناتور دو موفمون راه موفمون يونيفورم، يعني منتظمه، لان لا فيتيس كونستانت ما كتبدلش ثابته. اذا شنو غادي نكتبوا؟ Le mouvement de la voiture avant de voir la vache est un mouvement uniforme. يعني منتظمة. ونديرو car sa vitesse يعني السرعة ديالها sa vitesse est constante. ولا reste constante. Alors de expliquer à Essam pourquoi les arbres déplacent pendant qu'il était en voiture. Alors علاش هاد لي زارب هاد الاشجار كيبانوا العظام راهم او موفمون في حركه. خصنا دابا هنا نكونوا فاهمين الدرس ديال الحركه والسكون. فوقاش كنقول واحد لو كور اي اون موفمون، واحد الجسم راه في حركه، الا تبدل الموضع ديالو سي شونج دو بوزيسيون بارابور او ريفيرونسييل لداك المرجع. الوغ لو ريفيرونسييل ديالنا هنا شكون هو عصام. اذا هاد لي زارب كيتبدل لي بوزيسيون ديالهم بارابور عصام، كتبدل المسافه بيناتهم وبين عصام لان عصام في لا فواتور ولا فواتور راها اون موفمون، يعني غتبدل البوزيسيون ديال هاد لي زارب بارابور عصام اللي هو لو ريفيرونسييل، وبالتالي راه هاد لي زارب اي اون موفمون. الوغ هادشي اللي كتبنا هنايا لي زارب سو ديبلاس بوندون كو عصام ايتي اون فواتور كار ces arbres changent de position. يعني الا تبدل البوزيسيون ديال واحد لو كور بارابور او ريفيرونسييل كنقولوا راه موفمون، الا ما تبدلش كنقولوا اي روبو. الوغ شونج دو بوزيسيون بارابور ا عصام، يعني عصام في هذه الحاله هو لو ريفيرونسييل. Alors 3 sachant que la distance de freinage est 54 mètres, le conducteur pourra-t-il éviter l'accident. يعني عطاونا هنايا لا ديستانس دو فريناج وطلبوا منا اننا نحددوا واش هاد السائق غادي يقيس هاد لافاش اللي كاينه في وسط الطريق. لان هنا شنو خاصنا نحسبوا لا ديستانس داغي لو فواتور، يعني داك المسافه ديال التوقف، يعني المسافه اللي غادي تقطعها هاد الطوموبيل هادي منين شاف عصام ولا باردون لو كوندكتور منين شاف هاد لافاش حتى وقفات هاد لا فواتور. الا لقينا هاد لا ديستانس هادي كبر من 130 متر، لانه هو فاش شاف لافاش كانت بعيده عليه ب 130 متر. الا لقينا هاد لا ديستانس هادي كبر من 130 متر، الوغ غادي نقولوا بان ما يقدش انه يتوقف، يعني قبل ما يقيس هاد لافاش، يعني غادي توقع هاد لاكسيدون. الا لقينا هاد الدي ا صغر من 130 متر، الوغ راه يقد يتجنب هاد لاكسيدون. الوغ دابا نحسبوا هاد الدي ا. الوغ الدي ا كنعرفوا هي دي اف، يعني لا ديستانس، ولا دي ار لا ديستانس دو رياكسيون بلس لا ديستانس دو فريناج.
بالنسبة la distance de réaction يعني la distance اللي قطعتها هاد لا فواتور و لو كوندكتور عاد كيفكر انه يشد الفران. كيفاش كنحسبوا هاد لا ديستانس هادي؟ كنعرفوا بان لا فيتيس est égale la distance divisée par la durée. alors هنايا الا بغينا نحسبوا لا ديستانس دو رياكسيون كندير هنايا دي ار تي ار. يعني دابا الا بغينا نحسبوا هاد الدي ار لا ديستانس دو رياكسيون هي لا فيتيس باش كنتغادى لا فواتور divisée par la durée ولا le temps de réaction. alors بالنسبه لا فيتيس دو لا فواتور عندها واحد لا فيتيس اللي هي كونستانت هي 90 كيلومتر باغ اور. وعندنا هاد لا دوري راه هي اللي عطاوها لنا هنايا سي 1.08 سكوند. بيسك هاد لا دوري بسكوند راه حتى هاد لا فيتيس خصنا نحولوها بالمتر باغ سكوند. دونك الا بغينا نحولو هاد لا فيتيس للمتر باغ سكوند كنقسمو على 3.6. alors c'est 90 km par heure divisé par 3.6. اذا غادي نحسبو غنلقاو لا فيتيس دو لا فواتور سي 25 متر باغ سكوند. دابا عاد حسبنا لا فيتيس باش نحسبو هاد لا ديستانس دو رياكسيون. alors la distance de réaction c'est la vitesse اللي هي 25 mètres par seconde fois la durée de réaction. le temps de réaction c'est 1.08 secondes. باش نختزلو دابا بالسكوند وغتبقى لنا لا ديستانس en متر. alors الا حسبنا غادي نلقاو سي 27 متر. دابا نرجعو لا ديستانس داري اللي هي لا ديستانس de réaction اللي حسبناها سي 27 متر بلس لا ديستانس دو فريناج. بالنسبه لا ديستانس دو فريناج عطاوها لنا سي 54 متر. غادي نجمعوهم غادي نلقاو سي 81 متر. يعني الا قارناها مع هاد لا ديستانس اللي عطاونا غادي نلقاوها صغيره منها. وبالتالي يعني شنو كتعني صغيره؟ ان لا فواتور غادي تكون مثلا هنا لا فاش ها هي هنايا. الوغ هاد لا ديستانس داغي يعني قد ان هاد لو كوندكتور غيتمكن انه يوقف لا فواتور قبل ما يوصل هاد لا فاش وبالتالي غيقد انه يتفادى هاد لاكسيدون. ندوزو l'exercice 3. Le document suivant est une chronophotographie d'une voiture en mouvement dans une route rectiligne. L'intervalle de temps entre deux images successives est 1.6 secondes. لو فاش كنهضروا على الكرونوفوتوغرافي راه خدمناها في دي زيكزارسيس اللي قبل. هي واحد التقنيه اللي كنستعملوها باش ندرسوا لو موفمون دي كور. مثلا هنايا هاد لا فواتور غادي نبداو ناخذوا ليها دي فوتو في دي انترفال دو طون. يعني مثلا هنايا كل 1.6 سكوند كناخذوا الفوتو لهاد لا فواتور كنشوفوها فين وصلت البوزيسيون ديالها. عاوتاني كدوز 1.6 سكوند كناخذوا واحد لا فوتو اخرى كنشوفوها فين وصلت. يعني باش ندرسوا لو موفمون ديالها. alors en calculé en mètres par seconde puis en kilomètres par heure la vitesse moyenne de la voiture entre les points A et C. alors هنا باش نحسبوا لا فيتيس كنعرفوا حنا بان لا فيتيس سي لا ديستانس باركورو ديفيزي بار لو طون دو باركور. يعني هي المسافه المقطوعه مقسومه على المده الزمنيه باش نقطعوا هاد المسافه هادي. هنايا بالنسبه لا ديستانس في هاد الحاله هي لا ديستانس ما بين لي بوين A et C. يعني لا ديستانس AC. غادي نشوفوا هنايا لا ديستانس من A ل C راه عاطينا هنايا هاد التدريجات عاطينا هاد لا ديستانس راها بالمتر. كنشوفوا من A ل C شحال كنلقاو هي 80 متر. هنايا سي 80 متر. بقى لنا لا دوري. هاد لا دوري اللي عاطينا هنا 1.6 سكوند راه ما بين دو ايماج سكسيسيف يعني متابعين. مثلا ما بين هاد ليماج هادي وهادي راه دازت 1.6 سكوند. حنا بغينا ما بين هنا حتى للسي يعني راه دازت 1.6 سكوند بلس 1.6 سكوند ولا هي 2 فوا 1.6 سكوند. كون عطاونا مثلا من A حتى ل E غادي نشوف هنا 1.6 سكوند هنا 1.6 سكوند. يعني شحال كاين من 1.6 سكوند 1 2 3 4 وغادي نضربو هادي في 4. هنايا من A ل C راه دازت 2 فوا 1.6 سكوند اللي هي 3.2 سكوند. دابا نعوض لا فيتيس. لا فيتيس هي لا ديستانس 80 متر ديفيزي بار 3.2 سكوند. غادي نحسبوها غادي نلقاو 5 متر بار سكوند.
غطلبوا منا اننا نحسبوا هاد لا فيتاس بالمتر بار سكوند وبالكيلومتر بار اور. شفنا في الدرس كيفاش ندوزو مباشره من المتر بار سكوند للكيلومتر بار ولا العكس. او دابا الا بغينا ندوزو من المتر بار سكوند للكيلومتر بار غادي نضربو في 3.6. الوغ الا ضربنا 25 في 3.6 غادي تعطينا بالكيلومتر بار اللي غادي نلقاو 90 km par heure. De déterminer en justifiant la nature du mouvement de la voiture. Alors, بالنسبة la nature du mouvement, راها mouvement uniforme. باش عرفناها uniforme كنرجعوا لهاد لي ديستانس اللي كتقطعهم مثلا هاد لا فواتور في ميم دوري. مثلا في 1.6 سكوند راه قطعت 40 متر. عاوتاني فاش دازت 1.6 سكوند شحال لا ديستانس اللي قطعت هاد لا فواتور؟ كنديرو 80 موان 40 اللي غتعطيني 40. عاوتاني هنايا في 1.6 سكوند شحال لا ديستانس اللي قطعت؟ سي 40 متر لان كنديرو 120 موان 80 اللي هي 40. وبالتالي شنو كنلاحظوا؟ بان هاد لي ديستانس ما كيتبدلوش. يعني هاد لا فواتور كتقطع ميم ديستانس في ميم دوري. الو كنقولوا كار لي ديستانس باركورو بوندون دي طون ايغو سون ايغال. يعني هاد لي ديستانس سون ايغال. ولا تقدروا تعبروا عليها بالاسلوب ديالكم. مثلا ديروا كار لي ديستانس باركورو pendant des durées pendant les mêmes durées sont égales ou la reste constante etc. يعني خصكم تذكروا هاد لي ديستانس. الا كانوا لي ديستانس ما كيتبدلوش في ميم دوري راه حتى لا فيتاس غادي تبقى كونستانت وبالتالي راه موفمون يونيفورم. En 3, le conducteur de la voiture aperçoit un chien sur la route. Il n'a pas pu freiner qu'après 1.5 secondes. يعني ما قد يشد الفران حتى دازت 1.5 secondes. وبالتالي هذه راه هي لو طون دو رياكسيون. يعني غادي نحتاجو هاد لو طون دو رياكسيون. A. Déterminer la distance de réaction, sachant que le temps de réaction est 1.5 secondes et que la vitesse est 25 mètres par seconde. يعني la vitesse ديال هاد لا voiture راه ما تبدلاتش هي 25 متر par seconde. يعني كتأكدوا حتى من هاد لا فيتاس الاولى راه عندكم صحيحه. اذا باش نحسبوا لا ديستانس دو رياكسيون راه فايتنا خدمناها في هاد لا كيسيون هادي. اذا لا ديستانس دو رياكسيون باش نحسبوها غادي نخدموا لا فيتاس. الوغ لا فيتاس سي لا ديستانس دو رياكسيون ديفيزي بار لو طون لا دوري دو رياكسيون. الوغ بالنسبه لدي ار انتيغال في لو طون دو رياكسيون بالنسبه لا فيتاس اون متر بار سكوند. ديما هنايا كنخدموها بالمتر بار سكوند لان هاد لو طون دو رياكسيون كيعطيوه لنا بالسكوند. الوغ سي 25 متر بار سكوند فوا 1.5 secondes. Alors la distance de réaction est égale, يعني كنحسبوا هذه كنلقاو سي 37.5 mètres. B. Calculer la distance de freinage en appliquant la relation. Alors هنا ما عطاوناش la distance de freinage ولكن عطاونا la relation اللي غادي نخدموها باش نلقاو هاد la distance de freinage. هنا question A. بالنسبه لكيسيون B باش نحسبوا la distance de freinage. Alors la distance de freinage غادي نطبقوا هاد la relation هي la vitesse de la voiture au carré divisé par 15.4. La vitesse de la voiture c'est 25 au carré divisé par 15.4. Alors هذه relation عطاوها لنا كيفاش نديرو نحسبوا هاد لا ديستانس دو فريناج. الا ما عطاوناش هاد لا relation راه كيكونوا عاطيننا مباشره هاد لا ديستانس دو فريناج. alors كنحسبوا كنلقاو سي 40.58 متر. باش نلقاو لا ديستانس داري alors la distance d'arrêt est égale la distance de réaction plus la distance de freinage. بالنسبة la distance de réaction هي 37.5 mètres plus la distance de freinage c'est 40.58 mètres. donc غنلقاو 78.08 متر. هذه هي لا ديستانس دار. كنطلبوا منا واش غادي تقيس هاد لا فواتور هاد لو شيان ولا لا خاصهم يعطيونا في هاد الحاله لا ديستانس ما بين لا فواتور يعني منين شاف لو كوندكتور هاد لو شيان شحال لا ديستانس ما بين لا فواتور وهاد لو شيان باش نقارنوها مع لا ديستانس دار. اذا الا لاحظتوا بالنسبه لهاد لي زيكزارسيس كاملين اللي حطوهم بالنسبه للجهه ديال دالفيدا ستات
راهم في الدرس ديال لا فيتيس موين. او الا خدمتو دي زيكزارسيس اخرين من امتحانات اخرين ولقيتو فيهم شي صعوبه، تقدروا تصيفطوا هاد ليكزارسيس في الانستغرام يعني نديروا الحل ديالو ونفهموه جميع.